أهلا وسهلا بكم. من التغييرات اللي بتظهر على طبيعة الإفرازات المهبلية أثناء الحمل أو خلال الحمل هو نزولها باللون البني. الأمر الحقيقة اللي بيثير الكثير من القلق لدى السيدات، كون اللون البني بيدل على وجود الدم. فما هي الأسباب الطبيعية للإفرازات البنية أثناء الحمل، ومتى تكون دالة على وجود مشكلة ما؟ أنا الدكتور أحمد كمال، استشاري معامل أطفال أنابيب في إنجلترا، وبكلمكم في السلسلة دي عن كيفية الحمل الطبيعي. أهلا وسهلا بكم مرة تانية. السلام عليكم ورحمة الله. الإفرازات المهبلية الطبيعية بتحدث بشكل عام يا أخوانا، وأنا اتكلمت عليها بالتفصيل في حلقة كاملة، وقلت إن الإفرازات بتحدث نتيجة عملية التنظيف الذاتي للمهبل، وبتحدث بانتظام عند السيدات وفي مراحل مختلفة من الدورة الشهرية. ولكن ما هي بقى أسباب الإفرازات البنية أثناء الحمل؟ هنعد مع بعض إن شاء الله سبحانه وتعالى بعض الأسباب. أول حاجة ما نسميه بنزيف الانغراس أو نزيف الانغماس، وده النزيف الحاصل من التصاق البويضة المخصبة في بطانة الرحم. عند دخول البويضة المخصبة أو الجنين المتكون ده في بطانة الرحم، ينتج عنه بعض نزول قطرات الدم اللي بتصبغ الإفرازات الطبيعية باللون البني. كثير من السيدات الحقيقة بيظن أنها دورة شهرية، وخصوصا لأن وقته بيبقى قريب من الدورة الشهرية، وبالذات يا أخوانا في السيدات أصحاب الدورة القصيرة. ولأنه شائع الحدوث، كثير من السيدات زي ما قلت بيفتكروا أن دي دورة شهرية قصيرة شوية، ولكن طبعا في أمور بنقدر نفرق ما بين نزيف الانغماس أو الانغراس ونزيف الدورة الشهرية. إيه بقى أهم الاختلافات؟ عدوا معايا. أول حاجة مدته، عادة بيمتد زي ما السيدات عارفين نزيف الدورة الشهرية ما بين 3 أيام و7 أيام. أما نزيف الانغماس أو الانغراس البويضة ما بيتعداش يومين. نزيف الدورة الشهرية يا إخوانا بيبتدي بغزارة ثم يبتدي يخف تدريجيا. أما النزيف الانغراسي أو الانغماسي بيكون خفيف من الأول، هو دايما خفيف يومين وبيبقى فيهم الدم خفيف. مع طبعا نزول الدورة الشهرية بيبقى فيه بعض التقلصات الرحمية والآلام اللي ما بتبقاش موجودة في النزيف الانغراسي. تاني سبب وأهم سبب هو تهيج عنق الرحم أو المهبل. يعني مصدر الدم هنا يا إخوانا هو عنق الرحم وليس الرحم نفسه. يبتدي يظهر هذا النزيف بعد الجماع، بعد فحص النساء، بعد ما تيجي السيدة من عند الطبيب تبقى عملت فحص يبتدي ينزل عليها بعض القطرات الدم، عملت مجهود زيادة شوية. وواضح ان مصدر الدم هنا يا اخوانا زي ما قلت هو عنق الرحم وليس يعني خارجي وليس الرحم نفسه. ده بيحصل كتير ليه بقى في الحمل يا اخوانا؟ مع الحمل بيزداد تدفق الدم الى الرحم وعنق الرحم. تدفق الدم ده علشان تتكون المشيمة اللي هتحيط بالجنين وتغذيه خلال فترة الحمل كلها 9 أشهر. بسبب بقى زيادة الهرمونات في الجسم، تدفق الدم إلى عنق الرحم، تبتدي يزداد حساسية عنق الرحم. الخلايا اللي موجودة في عنق الرحم تبتدي تنمو تتكاثر، بتكون خلايا باطنة، خلايا من طبقة واحدة رقيقة جدا ورفيعة، بتنمو عند عنق الرحم، وقد احيانا تخرج وتبقى ظاهرة كمان من عنق الرحم وتنزف بسهولة شديدة جدا مع اقل مجهود، مع وقفة طويلة، بعد الجماع، بعد الفحص في العيادة عند الطبيب، وهكذا. السبب الآخر وما زلنا في عنق الرحم هو ما يسمى بالأورام الحميدة في عنق الرحم. زيادة الدورة الدموية زي ما قلت وزيادة تدفق الدم إلى عنق الرحم خلال فترة الحمل بتؤدي أحيانا إلى ظهور زوائد وأورام صغيرة تسمى بالزوائد اللحمية أو الأورام الحميدة، وهي مجموعة من الأورام غير السرطانية، ما فيش حاجة فيها تخوف، اللي بتنمو في عنق الرحم. قد تسبب كذلك نزيف رحمي أو إفرازات بنية، وغالبا يا إخوانا كأطباء لا ننصح بعلاجها خلال الحمل ما لم تسبب ألم أو إزعاج شديد أو تتداخل مع الحمل نفسه، لأن الحقيقة إزالة هذه الأورام الحميدة قد تؤدي إلى زيادة خطر الولادة المبكرة أو الإجهاض لا سمح الله. السبب الآخر وما زلنا يا إخواننا في عنق الرحم كذلك هو وجود الالتهابات أو العدوى، وأنا اتكلمت عن الموضوع ده بالتفصيل في إفرازات المهبل،
وهنا لابد لو الشكوى هي وجود الالتهابات لابد ان يكون في اعراض الالتهابات الاخرى من الحكه، تهيج المنطقه، احمرار، الرائحه الكريهه، وهكذا. ثالثا يبقى قلنا لغايه دلوقتي نزيف الانغماس، وثانيا مصدر النزيف هو عنق الرحم. ثالث حاجه بقى هو وجود ما يسمى بالحمل خارج الرحم. الحقيقه الحمل خارج الرحم من الاسباب الاقل شيوعا، مش حاجه مشهوره خالص. بتتسبب كذلك في نزول الافرازات المهبليه البنيه، وده بيحدث يا اخوانا لما تنغمس او تنغرس البويضه المخصبه او الجنين في مكان خارج الرحم، بيبتدي ينمو في خارج الرحم. واشهر مكان بتنمو فيه بيحصل فيه الالتصاق خارج الرحم هو في قناه فالوب او في الانابيب. ده بيسبب الحقيقه كثير من الاعراض المزعجه، الم شديد جدا، نزيف مهبلي، وجايز يبقى فيه الم في احد الجانبين، الم في طرف الكتف اسفل الظهر. ودي الحقيقه بنعتبر الحمل خارج الرحم من المشكلات الخطيره اللي لابد يكون فيها تدخل طبي سريع حتى لا تسبب لا قدر الله انفجار للانبوب ومشاكل لدى المراه الحامل. رابع سبب هو أسباب في أو مشكلات في المشيمة المتكونة حول الجنين، حصل فيها بعض المشاكل. من أشهرها الحقيقة أن يحصل انفصال بسيط جدا لجزء من المشيمة أو في طرف المشيمة، لدرجة الحقيقة أحيانا لا نراه بالتصوير التلفزيوني بالموجات الفوق صوتية أو الإيكو، ما نشوفش النزيف ده، مجرد تجمع دموي بسيط خلف كيس الجنين. تيجي السيدة تقول لي أنا عملت سونار يا دكتور والطبيبة أو الطبيب شاف كيس الحمل ولكن في تجمع دموي حول الكيس. ده سببه هو الانفصال البسيط في المشيمة، عمل تجمع دموي بسيط جدا خلف كيس الحمل. واحيانا الحقيقه المشيمه بتتحرك تماما، بيحصل لها ازاحه وتسمى المشيمه المنزاحه البلاسينتا بريفيا. ودي الحاله الحقيقه طبيه بتنزاح فيها المشيمه من موضعها الطبيعي، تبتدي تغطي جزء من عنق الرحم او كامل فتحة عنق الرحم، من اللي يتسبب في تدفق افرازات نزيف متكرر وافرازات بنية اللون. بس الحقيقة للأمانة بتكون غير مصحوبة بوجود اي ألم، يعني لو في ألم يبقى ده موضوع تاني، انما دايما بيبقى افرازات غير مصحوبة بألم. السبب الخامس هو ان يكون الافرازات البنية دي دليل على الإجهاض، قد تكون علامة على بداية حدوث الإجهاض في بعض الحالات. إلا أن الحقيقة مرة أخرى لو السبب هو الإجهاض بتترافق الإفرازات مع عديد من الأعراض الأخرى، بقى يبتدي يبقى في تقلصات في الرحم في أسفل البطن، إضافة إلى الشعور بالتقلصات الشديدة أحيانا في المعدة، تدفق سائل مائي نقي يميل أحيانا إلى اللون الوردي، الدم ابتدى يكتر شوية، خروج تجلطات، تكتلات سميكة، وإفرازات دموية بقى ما بقتش بنية بقت دموية. ولكن أنا حابب أطمنكم، مش عايزكم تقلقوا، الله يبارك فيكم، نسبة الإجهاض بتنخفض بشكل كبير جدا بعد ظهور نبض الجنين. لو عملتي إيكو وسونار لقيتي نبض الجنين بتقل جدا نسبة وفرص الإجهاض. يعني ببساطة بعد اكتمال ال3 أشهر الأولى تقريبا بتنعدم نسبة الإجهاض. وأقول لكم حبة أرقام عشان أطمنكم. في الطبيعي يا إخوانا نسبة الإجهاض في الطبيعي لدى السيدات حملهم طبيعي أو حمل عن طريق أطفال الأنابيب أو الحقن المجهري بيتساووا. نسبة الإجهاض بتبقى في أول 3 شهور حوالي 15%. 15%. وزي ما قلت قبل كده ودي رحمة من ربنا والله، 70% من أسباب الإجهاض بتبقى بسبب وجود عيوب خلقية أو تشوهات في الجنين المتكون، فمن رحمة ربنا إن الجنين ده بينزل وما بيكتملش. النسبة دي بقى بتنخفض بشكل كبير بعد اكتمال ال3 أشهر الأولى، تصبح نسبة الإجهاض 2% فقط. لو كان عندك إفرازات بنية خلال ال3 أشهر الأولى بتزيد النسبة ال2% دي لتصبح 5%، يعني أكتر من الضعف. احنا كأطباء بنعتبر حتى ال5% دي نسبة قليلة جدا، فهي زي ما قلت هي صح أعلى من الطبيعي من 2%، ولكنها ما تزال نسبة قليلة جدا. من كل 100 95% هيكملوا الحمل بتاعهم إن شاء الله سبحانه وتعالى حتى الولادة، و5% فقط هو اللي ممكن يحصل لهم إجهاض. ده لو كان حدث ما يسمى بالإفرازات البنية خلال ال3 أشهر الأولى من الحمل.
السبب السادس والأخير يا أخوانا هو ما يسمى الأسباب الطبيعية أو ليس هناك سبب. وزي ما علمتكم في الطب دايما هتلاقوا دايما أحد الأسباب أنه ليس هناك سبب، إحنا ما نعرفش. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. أكيد في سبب بس إحنا ربنا سبحانه وتعالى لم يطلعنا عليه. كانت جداتنا وأمهاتنا ربنا يبارك فيهم يسموا هذا الحمل بالحمل الغزلاني. سيدة في كل موعد الدورة الشهرية كل شهر ينزل عليها بعض الإفرازات البنية أو بعض الدم، فكانوا يسموه الحمل الغزلاني. وللأمانة ده بيحصل عادة في أول أشهر الحمل فقط، أول 3 أشهر، ما بيستمرش بعد 3 أشهر الأولى. نادرا ما يستمر. في بعض السيدات حكوا لي ان هم كان بيجي لهم فعلا نزيف وبعض قطرات الدم حتى اكتمال الحمل الحقيقه، ولكن ده من النادر حدوثه. عاده بينقطع بعد ال3 أشهر الاولى من الحمل. طيب يا دكتور، متى تستدعي الافرازات البنيه اثناء الحمل مراجعه الطبيب؟ امتى نقلق ونبتدي نشوف الطبيب؟ عدوا معايا سيداتي الفاضلات. عند تدفق كمية كبيرة من الإفرازات البنية، أو إن يعني كمية كبيرة مش قليلة، أو إن تدفق الدم استمر لأكثر من أسبوع، يبقى لازم تروح تشوفي طبيب. لو نزل عليكي بعض الإفرازات المائية أو اللي بتحتوي على تكتلات، لو وجدتي رائحة كريهة للإفرازات، لو صاحب الإفرازات شعور بالألم، في ألم بقى ابتدى يبقى في ألم، عدم راحة، تقلصات في الرحم أو في أسفل البطن، لابد هنا برضو تذهبي مباشرة للطبيب. أو لا قدر الله لو أصبتي بحمى أو سخونية أو سخونة، كذلك لابد أن تذهبي إلى الطبيب. طيب يا دكتور، كيف يمكن التعامل مع نزول الإفرازات البنية أثناء الحمل؟ أنا أتعامل معها إزاي؟ أتصرف إزاي؟ مهم جدا يا إخوانا إبقاء المنطقة الحساسة جافة. يعني طول ما عندك إفرازات بنية نازلة عليكي، لابد من استعمال الفوط الصحية ليوم أو يومين أو طول فترة نزول الإفرازات حتى تبقي المكان جاف. حاجة تانية، لابد من مراجعة الطبيب واستشارته حول طبيعة الإفرازات كل ما ينزل. يعني ما فيش مانع يا إخوانا دايما من الكشف والاطمئنان. عادة الحامل بيبقى عندها كشف دوري كل شهر. احرصي الله يبارك فيك على الذهاب كل شهر، الاطمئنان على الحمل، اطمئنان على الجنين ونبض الجنين ونمو الجنين بشكل طبيعي. الحاجة الثالثة، الالتزام بتعليمات الطبيب. الله يبارك فيكم، التعليمات اللي بيقول لكم عليها اتبعوها، خصوصا لو كان عندك حصل التهابات واداكي مضادات حيوية، التزمي الله يبارك فيكي بأخذ المضادات الحيوية. أنا عارف كثير من السيدات بيقلقوا من الأدوية أثناء الحمل من أثر هذه الأدوية على الجنين. إحنا كأطباء بنختار الأدوية اللي بيكون فيها بتكون آمنة على الحمل وعلى الجنين، ولكن ترك الالتهابات والعدوى بدون علاج أمر خطير جدا، قد يؤدي لا قدر الله إلى الإجهاض. الأمر الآخر كذلك أخذ قسط كافي الحقيقة من الراحة يوميا. لابد أنك تحصلي على ساعات نوم كافية. تجنبي الله يبارك فيك الإجهاد الجسدي والتعب الجسدي. اطلبي الله يبارك فيك مساعدة في تنفيذ الأمور المنزلية الصعبة. اطلبي من جوزك الله يكرمك يساعدك، ودي كلمة للأزواج الله يبارك فيكم. الرسول صلى الله عليه وسلم كان في مهنة أهلي. ساعدوا زوجاتكم الله يبارك فيكم. الأمر الآخر سيدتي الفاضلة، طول ما أنت مستلقية أو قاعدة على ومش واقفة، يعني حاولي ترفعي قدمك عن مستوى الأرض لتحسين الدورة الدموية ولتقليل نزول الإفرازات. وأخيرا طبعا التوقف عن الجماع إلى أن يتوقف نزول الدم، اللي غالبا هياخد يوم أو يومين ويتوقف. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم عليكم ثوب الصحة والعافية، وأن يتم لكم حملكم على خير. أتمنى أكون غطيت الموضوع بشكل جيد. ما تحرموناش من اللايك والشير، ونراكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.